اي طبعا اكيد. نعم مو صحيح ان ما يسمع يحطوا له مناظر للاذانه؟ لا يحطوا له سماعه. لا بعد شنو؟ اللي اذنه ما تسمع زين يحطوا له سماعه. قديمين وطورنا. طورتوا انتم؟ يعني صارت نظارات. اي انا اكتشافي الجديده. هسه مخترع. احتمال هسه ليش تضحك؟ خلينا سايره. هسه احتمال انه اذاناتك فعلا، لانه اذاناتك كبيره بحجم عيونك، فما يحتاج يصمم لها سماعه صغيره فيصمم لها نظاره شكل نظاره. مو صحيح؟ زين شلون تقعد يعني النظاره شلون؟ هاي بعدين احنا التكنولوجيا. شو لحظه اقول سرحان. شكرا. شلون هيك؟ اي شوفه هسه سمعت زين. اوه شنو هاي؟ اي اي كلش ممتاز. ممتاز يقول. كلش ممتاز. هذا ان شاء الله اختراع جديد اصدقائي الاطفال. اختراع جديد. وان شاء الله خاص بسرحان. انا اللي حفوز بهذا الاختراع الاخير. حلو جميل جدا. ان شاء الله ليش لا؟ نعم نظارات اذانيه. نظارات اذانيه حلو. حتى اسم جايب لها. طبعا. اسعى واحنا كنا نشجعك. ان شاء الله. ان شاء الله. هسه ما يدويه قصه اليوم شنو موضوع؟ لا اليوم راح احكي لكم قصه. اليوم بدايه البرنامج عمو فرحان حكى لنا عن الام ودورها بدعم ابنائها ومساعدتهم وخاصه بالدراسه. نعم. فراح احكي لكم قصه فالطفله امها كان لها دور جدا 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 كبير بتغيير مسار حياتها كاملا. فديوم من الايام كانت اكو بنيه حلوه وصغيره واموره اسمها زهراء. هاي زهراء ما تحب تروح للمدرسه وسجلوها بالصف الاول الابتدائي. واخذتها امها اول يوم للدراسه. زهراء تبكي وما عاجبها انه تظل بالمدرسه وكانت تتأفأف وتبكي طول الوقت. فاليوم الأول الأم طلبت من المعلمة أنه تبقى وياها بالصف لحد ما تخلص نهاية الدوام، وبعدها راح تحاول تقنعها بطريقة أو بأخرى أنه تحب المدرسة وتبقى بالمدرسة وما تخاف وما تتأوه وتضوج من هذه الأمور كلها، وتحب أنه كل يوم تزور المدرسة. فالمعلمة وافقت على هذا الكلام اللي ذكرته أم الطالبة زهراء، وفعلا بقت وياها من بداية الدوام لنهايته. ظلت قاعدة قربها بالرحلة. انتهى الدوام وراحت، وكل واحد من الطلاب راح لبيته، وانتهى الفصل الدراسي الجميل بهذا اليوم. في اليوم التالي أيضا زهراء قعدت من الصبح وهي تبكي وضايجة وما حابة تروح للمدرسة، لكن أمها أصرت أنه اليوم تروح للمدرسة. لكن هاليوم كان مختلف عن باقي الأيام الدراسية اللي كانت تروح بيها الأم ويا زهراء، وخلت زهراء تروح وحدها للمدرسة. أوصلتها لباب المدرسة وبعدها رجعت للمنزل. لكن رجعت نهاية الدوام زهراء وهي تبكي وضايجة لأنه أمها تركتها وخايفة كلش من المدرسة وما عندها أصدقاء، وفصل دراسي جديد، أصدقاء جدد، راح تطول أكثر من 4 ساعات بالمدرسة وهي وحيدة بدون أمها وأبوها، وتعلمت كل عمرها أنه هي وياهم. لكن الأم كانت ذكية جدا وتحايلت على بنتها زهراء وخلتها تحب المدرسة بطريقة جدا جدا جميلة ومشجعة بنفس الوقت. أم الطالبة زهراء راحت لأفخم محلات الألعاب وجهزت تجهيز ألعاب كامل وجديد لبنتها زهراء. جهزت لها العدة الطبية الكاملة وصدرية الطبيب، وأيضا السماعات الأذن ومقياس درجة الحرارة، وكلها من ألعاب الأطفال الصغار، كلها كاملا العدة جهزتها من محرار إلى نظارة إلى صدرية طبية وإلى السماعات وإلى كل هذه الأشياء اللي يستخدمها الطبيب ومجموعة من الألعاب الأخرى. وراحت وسلمتهن لمعلمة زهراء بالمدرسة، وقالت لها أتمنى أنه تساعديني حتى أحبب بنتي زهراء بالمدرسة، أنه تأخذينها على انفراد أو تقدمي لها هذه الهدية، لأنه هي أو تشجعيها بكلمات أنه هي شاطرة وأنه هي مميزة وغيرها من الكلمات الأخرى، حتى زهراء تحب المدرسة وتبلش كل يوم تجي للمدرسة بدون ما تبكي وبدون ما تتعبني وتتعب نفسها. وفعلا وافقت المعلمة على الطلب اللي طلبته من عندها أم زهراء. باليوم التالي أم زهراء جابت زهراء للمدرسة وجابت وياها مجموعة من الحلويات والكيك والمكسرات وكل الأشياء اللي يحبوها الأطفال الصغار، وطلبت من بنتها زهراء
انه هي تاخذها وتوزعها على جميع طلاب الصف اللي وياها في صفها او بشعبتها. وفعلا زهراء الطفلة الصغيرة أخذت الكيك والحلويات وراحت على كل أصدقائها اللي موجودين بالصف ووزعت لهم المكسرات ووزعت لهم الحلويات والكيك، وفرحوا كثيرا حتى تحبب الأصدقاء، تحبب الطلاب بيناتهم وتخليهم يحبون بنتها زهراء ويتوددون إلها أكثر ويكسرون جميع الحواجز اللي موجودة بيناتهم، لأنهم أطفال صغار وما يعرفون يجاملون ولا يذكرون الكلمات اللي راح تحبب شخص بالآخر، لكن هي بهذا الموقف قربت بيناتهم وخلتهم يعتادون على بعض ويكسرون الحواجز اللي بيناتهم. وانطت الهدية للمعلمة وطلبت من عندها أنه تقدمها لزهراء. المعلمة كانت ذكية جدا، وحتى ما تسبب إحراج لباقي الطلاب أو تسبب أنه يضوجون باقي الطلاب، فأخذت الطفلة زهراء على جهة هي وياها وحدها وقدمت لها الهدية وقالت لها هاي الهدية إلك لأنه أنت طالبة شاطرة ومهذبة وجميلة ومن أكثر الطلاب المتميزين، شكلك جميل ومرتب وملتزمة، كل يوم تجين في بداية الدوام وتاخذين مكانك، ومن أهدأ الطلاب أيضا ومن الطلاب الشطار اللي يواظبون على تحضير دروسهم كل يوم. فرحت هاي الطفلة زهراء كلش هواية، وقررت انه هي كل يوميا تصير اشطر يوم واشطر من يوم، يوم اشطر من يوم، حتى معلمتها تقدم لها مثل هاي الهدية الجميلة. فرحت بيها ورجعت للبيت وهي ماخذة الهدية وفرحانة بيها، تشوف الهدية انه سعرها غالي وشكلها جميل وكل الاشياء الجميلة موجودة بيها، وبلشت تلعب. ايضا امها فرحت كثيرا بيها وشجعتها، شوفي لانك انت شاطرة، لانه انت كل يومية تروحين للمدرسة، فشلون حبتك المعلمة وقدمت هاي الهدية الجميلة. نفس الوقت المعلمة ما كسرت بخاطر اي واحد من الطلاب وما فرقت بيناتهم او ميزت، خلتهم يحسون بالتفرقة والتميز، شخص عن اخر او طالب عن اخر. والام مع مرور الوقت قام تجيب كل العاب طفلة زهراء وتقدمهم لزهراء. زهراء هذول مرضى، شوفيهم خطية يتألمون، فأنت عندك العدة الطبية كاملا، لازم تعالجيهم ولازم تبعدين هذا الألم عنهم وتساعديهم، لأنه أنت اللي عندك هاي العدة كاملة وأنت طبيبة شاطرة، فخطية عالجيهم. هي طفلة صغيرة لكن تشجعت أكثر وحست انهم فعلا محتاجين للعلاج وانهم فعلا ما عندهم احد وان هي طبيبه ولازم تعالجهم وتمتلك العده كامله. فعلا زهراء غرس ببالها هذه الفكره، وحست نفسها انه هي طبيبه ولازم تعالجهم، وتسال امها انا شلون اقدر اساعد هذا هو مريض خطيه، شلون اقدر ابعد الالم عنه. يوم بعد يوم، يوم بعد يوم، إلى أن بدأت زهراء تكبر وهي تمتلك فكرة ببالها أنه هي طبيبة شاطرة تقدر تساعد الجميع وتقدر تخفف الآلام عن كل شخص مصاب أو يعاني من مرض معين. بعد هذا كله هي انغرست ببالها هذه الفكرة وتشجعت أكثر، ويوم عن يوم تجتهد أكثر وتطلع علامات أكثر من اللي قبلها، وصارت طالبة متميزة جدا وعلاماتها عالية. إلى أن يوم من الأيام خرجت زهراء من المدرسة ودخلت كلية الطب، وبعد ما تخرجت من كلية الطب صارت طبيبة شاطرة وماهرة جدا، وأصبحت على مستوى العالم، وبلشت تسافر من دولة إلى أخرى حتى تساعد الفقراء والمرضى اللي يعانون من آلام ومن أمراض معينة، وتساعدهم بدون أي تأفؤف وبدون أي ملل وبدون أي شعور بالضجر أو أي شيء آخر، لأنه هي حبت هذه المهنة من هي طفلة صغيرة. وهذا السبب يعود كله لأمها اللي ساعدتها بطريقة جميلة وشجعتها وساندتها طول فترة دراستها وطول عمرها، من هي طفلة صغيرة إلى أن أصبحت دكتورة كبيرة تمتلك الإنسانية، تمتلك حب لعملها، تمتلك حب لأهلها وحب لكل الناس، تساعد بدون أي مقابل، وأصبحت من أمهر وأشطر الأطباء اللي يحتذى بهم. وهذا الفضل كله للأم الشاطرة والماهرة والمحبة اللي ساندت بنتها كل هذه الفترة،
خرجت من عندها طبيبة وإنسانة متميزة جدا. هيك يا أصدقائي انتهت قصة الطالبة زهراء اللي كانت بتحب المدرسة وتخاف تروح للمدرسة، بعدها صارت من أحسن الأطباء في العالم وتساعد بدون أجر وبدون أي مقابل، كله بفضل الأم العزيزة والأم الغالية والأم المحبة لبنتها. إن شاء الله تكونون استمتعتوا واستفاديتوا من قصة زهراء. شكرا. يعني كلش حبيت الفكرة، كلش يعني حلوة. مقنعة. صح بالفعل، يعني فكرة كلش حلوة وعقلانية وذكية. نعم كلش صحيح. حلوة. ساعدتها بطريقة غير مباشرة، صح. وقدرت انه تخليها تحب شيء هو ما موجود باعتبارها هي طفلة صغيرة، مو مباشرة هي طبيبة، نعم. خلتها تحب هذا الشيء وفعلا وصلت وصارت. أحسنتم، شكرا جميل جزيلا. جميل، فعلا فعلا رائعة جميل. جدا. كلش حبيته. اصلا لقيت فكرة سمحان، اه انت مو تريد ايباد؟ اي اي سوي روحك ما تحب المدرسة، اي او ظل هيك شيء تأفأف. اي عمود بابا شو يسوي؟ اي يروح ياخذ الايباد يعطيه لمعلمك، اي. ومعلمك يجي يعطيك الايباد. لا بالعكس، لا. بابا حين طلع قال للمعلم يقول له من يجي سرحان قلت له لا خب انت صير شاطر واحنا نجيب لك الايباد. مو صحيح؟ صحيح. ان شاء الله. انا حقعد يوم صديقي شاطر ابا عليه واكتب ابا عليه مو هيك شيء واكتب. شطارة. لا انت تدرس وتتعب مو هو درس وتعب، شنو يتعب اثنيناتنا؟ تعبوا اثنيناتكم ليش لا؟ واحد يتعب كافي. شنو التبذير؟ هذا تبذير ترى يعني ليش؟ لا صديقنا